July 6, 11:30 a.m. Paris time. بتخيل في بي بالدنيا بيتصرف مع ابنه مثل ما بيي تصرف معي وقت جيت على لبنان. باريس، نيويورك، ميلان، لوس أنجلوس، ساو باولو، بيروت. شو بدك؟ أنا حدك. بعد 25 سنة الإرث بيصير أمانة. خفت إنه أنا عم بحمل مسؤولية كتير كبيرة. موهبته صارت جزء ما بيتجزأ من الموضة. كل يوم في مفاجأة، كل يوم في شيء جديد. مغامراته وإنجازاته كتار، بس تحدياته كانوا أكبر. صرت مستعد إني بلش مغامرة جديدة وأفتح ال brand تبعيتي. مهندس التفاصيل توني ورد حمل راية إلي ورد وحلق للعالمية. أنا كثير متحمس أعرف شو مخبالي بكرة. الأربعاء 11 المساء على LBCI.